مرحبا، أنا اسمي كريم. اليوم رح نساوي شغلة غير، اليوم رح نساوي ليجو فيديو. اليوم رح نساوي ال Lego set هي تبع الطيارة، وهي 3 in 1. اليوم رح نساوي وحدة، ومرة جاية رح نساوي هي، والثالث رح نساوي هي. okay، هلا فتحناها، في pack واحد، pack اثنين، pack ثلاثة، pack أربعة، وال instructions. ونحن رح نساوي هي. okay، هلا رح أبلش. okay، هلا خلصت، وهدول النتيجات الأخيرين. هلا رح ورجيكم شو بيساوي. هدول اللي هون فيهم يعني انه هاي فينا تفتح هيك، وهون فينا يفتح، في شغلات جوا، وهدول في شغلات بيجوا. ايه، هاي هي الطيارة، حبيتها كتير. راح أورجيكم هاي الجزيرة إلى سمكة وهيك أنينة أنينة وشجر، وهذا parrot يعني عصفور.